يعتبر التاريخ بأحداثه المتشابكة، لا سيما تلك التي نتج عنها تغير في مسار أحداث التاريخ، من أهم مجالات البحث التي نستطيع من خلالها معرفة الأسباب والظروف التي كانت سببا في أن يكون الحاضر كما نراه اليوم. ولأن التاريخ مادة غنية بالأحداث والوقائع، فإن دراسته والبحث في صفحاته بذهن متجرد عن الرأي الشخصي للباحث ليس بالأمر السهل. في فيلمنا الوثائقي هذا سنستعرض معكم أشهر المعارك الحاسمة التي كانت سببا في تغيير مجريات الأحداث لما جاء بعدها من التاريخ وصولا إلى حاضرنا الذي نعيش فيه اليوم. قبل أن ندخل في موضوعنا، دعونا نتفق معكم على أن المعركة الحاسمة هي التي انتصر فيها أحد الطرفين المتحاربين وكانت الغلبة له، لأنها إن لم تكن كذلك فهي لن تكون سببا في تغيير مجرى أحداث التاريخ الذي سيأتي بعدها. والمعارك الحاسمة لا بد أن ينتقل الطرف المنتصر فيها إلى مصاف الدول العظمى، وهي قد تكون حاسمة حين وقوعها أو قد تكون ممهدة لمعركة حاسمة سوف تأتي فيما بعد وقوعها بزمن ليس بالبعيد. نرحب بآرائكم ومقترحاتكم التي تتوافق مع سياسة قناتنا فيما هو مرتبط بالمواضيع التي من الممكن أن نعرضها عليكم. البداية ستكون من معركة أربيلا سنة 331 قبل الميلاد. تعتبر هذه المعركة أول انتصار للحضارة الغربية على الحضارة الشرقية، وكانت بمثابة آخر مسمار في نعش الدولة الفارسية كإمبراطورية عظمى مهيمنة على العالم. قامت هذه المعركة بين دولة الإغريق بقيادة الإسكندر الأكبر وبين الدولة الفارسية بقيادة داريوش الثالث، وقد انتصر فيها الإسكندر الأكبر، وانتقلت قيادة العالم في ذلك الوقت إلى الإغريق الذين تمكنوا بقيادة الإسكندر الأكبر من إيجاد نظام عالمي جديد تحت سيطرتهم. معركة زاما 202 للميلاد. جاءت هذه المعركة كرد فعل من الإمبراطورية الرومانية على الهزائم التي تلقتها من حروبها مع قرطاجة بقيادة حنبعل. كان آخرها هزيمتها في معركة كانايا الشهيرة، والتي لو استثمرها حنبعل كما يجب لكان من الممكن أن يقضي فيها على الإمبراطورية الرومانية، ليكتب التاريخ بطريقة تختلف كثيرا عما نعرفه اليوم. معركة زاما أو ما سمي بالحرب البونية الثانية نشبت في 19 أكتوبر 202 قبل الميلاد بين الرومان بقيادة سكيبيو الإفريقي والقرطاجيين بقيادة حنبعل برقة. كان ذلك على الحدود الجزائرية التونسية المعروفة حاليا بالحدادة. انتصر فيها جيش روماني بقيادة سكيبيو الإفريقي على قوة قرطاجية بقيادة حنبعل برقة، وكانت هذه الهزيمة سببا في احتلال روما لقرطاجة فيما بعد وتدميرها بل وأسر أهلها كعبيد. معركة بدر الكبرى سنة 624 للميلاد الموافق للسنة 2 للهجرة. كان انتصار المسلمين فيها بقيادة النبي محمد صلى الله عليه وسلم على جيش قريش، ورغم فارق العدة والعدد بين الجيشين إلا أن النصر كان حليف المسلمين، ويعتبر هذا الانتصار بمثابة أول مسمار في نعش قريش الوثني وتحولا كبيرا في حياة المسلمين من بعدها، مهد لقيام دولة إسلامية وليدة ما لبثت أن امتدت شرقا وغربا. معركة بواتيه أو بلاط الشهداء سنة 732 للميلاد. يقول هنري دي شامبون مدير مجلة ريفي بارلمنتر الفرنسية: لولا انتصار جيش شارل مارتل الهمجي على العرب المسلمين في فرنسا لما وقعت بلادنا في ظلمات القرون الوسطى، ولما أصيبت بفضائعها، ولا كابدت المذابح الأهلية التي دفع إليها التعصب الديني المذهبي. نعم،
لولا ذلك الانتصار الوحشي على المسلمين في بواتيه لظلت إسبانيا تنعم بسماحة الإسلام، ولنجت من وصمة عار محاكم التفتيش، ولما تأخر سير المدنية 8 قرون. ومهما اختلفت الآراء والمشاعر حول انتصارنا، فنحن مدينون للمسلمين بكل محامد حضارتنا، مدعوون لأن نعترف بأنهم كانوا مثالا للكمال البشري في الوقت الذي كنا فيه مثالا للهمجية. دارت معركة بلاط الشهداء، أو كما تسمى بالفرنسية بواتيه، في رمضان 114 للهجرة الموافق لأكتوبر 732 للميلاد، في مكان يقع بين مدينتي بواتيه وتور الفرنسيتين، وكانت بين قوات مسلمين تحت لواء الدولة الأموية بقيادة والي الأندلس عبد الرحمن الغافقي من جهة، وقوات الفرنجة والبورغانديين بقيادة شارل مارتل من جهة أخرى. انتهت بانتصار قوات الفرنجة وانسحاب جيش المسلمين بعد مقتل قائده عبد الرحمن الغافقي. معركة قبائل النايمان 1203 للميلاد. النايمان هي قبائل نشأت في منغوليا، يبدو من الاسم أنهم مغول، وكلمة نايمان معناها 8، لكن ألقابهم كانت تركية، ولذا يصح اعتبارهم تركا مغولا. من هذه القبائل ينحدر القائد المغولي جنكيز خان. يعتبر جنكيز خان واحدا من أقسى الغزاة الذين ابتليت بهم البشرية، وأكثرهم سفكا للدماء، وأجرئهم على انتهاك الحرمات وقتل الأبرياء، وحرق المدن والبلاد، وإقامة المذابح لآلاف من النساء والولدان والشيوخ. قبل أن يؤسس جنكيز خان إمبراطوريته، كان زعيما لقبيلته التي أدانت له كلها بالطاعة قبل أن يبلغ 20 عاما. كان متحالفا مع أونغ خان رئيس إحدى قبائل النايمان، وكان هذا الأخير يخشى من تنامي قوة جنكيز خان وازدياد نفوذه، مما أدى إلى تدهور العلاقة بينهما ووصول الأمر إلى محاولة كل منهما القضاء على الآخر. تحول حلفاء الأمس إلى أعداء اليوم. دارت معركة بين الطرفين عام 1203 للميلاد الموافق ل600 للهجرة، انتصر فيها جنكيز خان ليبني بعدها أكبر إمبراطورية في التاريخ. معركة فتح القسطنطينية عام 1453 للميلاد. يعتبر سقوط القسطنطينية على يد السلطان العثماني محمد الفاتح نقطة عطاف كبيرة في التاريخ الحديث، كون ذلك أنهى تماما ما كان يعرف بالدولة البيزنطية، التي كانت تسيطر في فترة ما قبل هذا التاريخ على كل الأراضي الواقعة ما بين إنجلترا والهلال الخصيب. استمر وجودها ما يقرب 1500 عام، وعلى إثر ذلك السقوط للدولة البيزنطية بزغ فجر إمبراطورية جديدة متمثلة بالإمبراطورية العثمانية، التي اتخذت القسطنطينية عاصمة لها، وجعلت منها نقطة انطلاق لبسط سيطرة العثمانيين على دول البلقان ومعظم أراضي أوروبا الشرقية. ويذهب المؤرخون إلى أن فتح القسطنطينية يعد حداً فاصلاً ما بين عصرين، العصر الوسيط وعصر النهضة الذي مهد الطريق للعصر الحديث. معركة نافارين، معركة بحرية وقعت في 20 من أكتوبر 1827 خلال حرب الاستقلال اليونانية في خليج نافارين، الذي يقع على الساحل الغربي لشبه جزيرة البيلوبونيز في البحر الأيوني. كانت هذه المعركة بين الأسطول العثماني مدعما بالأسطول المصري والأسطول الجزائري من جهة، وأساطيل الحلفاء بريطانيا وفرنسا وروسيا من جهة أخرى. قد انهزم العثمانيون هزيمة كبيرة كانت سببا في ضياع أسطول الدولة العثمانية، كما تم تدمير الأسطول البحري الجزائري بشكل شبه تام، وهذا سهل على فرنسا فيما بعد الاستيلاء على الجزائر بعد عدة سنوات، كما بدأت بعدها مرحلة استقلال اليونان من الحكم العثماني. معركة بولتافا سنة 1709 للميلاد. كانت السويد في القرن ال17 إمبراطورية عظمى، بل إنها كانت في تلك الفترة الزمنية من بين الدول الأقوى عالميا، ولكن نتيجة هذه المعركة
غيرت ميزان القوى كما غيرت الأحداث. قامت معركة بولتافا بين قوات روسيا القيصرية بقيادة القيصر بيتر الأول من جهة، والإمبراطورية السويدية بقيادة المارشال كارل غوستاف من جهة أخرى. هي واحدة من أهم معارك الحرب الشمالية العظمى، ووقعت المعركة في 8 يوليو عام 1709، وكانت القوات السويدية تهدف من خلالها إلى الاستيلاء على قلعة بولتافا الروسية التي تقع حاليا في أوكرانيا. لكن المعركة انتهت بهزيمة القوات السويدية، ويعتقد المؤرخون على نطاق واسع بأن معركة بولتافا كانت بداية لتدهور الإمبراطورية السويدية كدولة عظمى أوروبية، في حين احتلت روسيا مكانتها كدولة رائدة في شمال شرق أوروبا. وأخيرا معركة ستالينغراد سنة 1942 و1943. وصف وينستون تشرشل رئيس وزراء بريطانيا الأسبق معركة ستالينغراد بالمعركة المصيرية التي قررت مصير الحرب العالمية الثانية. بعد فشل الهجوم الألماني على موسكو في نهاية عام 1942 للميلاد، شهدت الجبهة الألمانية السوفياتية استقرارا نسبيا، مما جعل هتلر يتخلى عن فكرة الاستيلاء على موسكو. لهذا بدأت القيادة الألمانية في التخطيط لشن هجوم في اتجاهات أخرى على الاتحاد السوفيتي، ووقع اختيار الألمان على جنوب الاتحاد السوفيتي لفرض السيطرة على حقول النفط القوقازية، وهذا سيوجه فيما لو نجح ضربة موجعة للاقتصاد والآلة العسكرية السوفيتية. أحدثت معركة ستالينغراد تحولا كبيرا في مجريات الحرب العالمية الثانية. ليس هذا وحسب، حيث تعد هذه المعركة أحد أطول وأضخم وأكثر المعارك دموية في التاريخ الحربي ككل، نتيجة لعدد القتلى الكبير الذي خلفته والذي فاق 1.5 مليون قتيل. تعتبر المعركة نقطة تحول في الحرب في أوروبا، إذ إن ألمانيا لم تخسر مجرد معركة هامة في ستالينغراد وحسب، بل أضعفت تلك الهزيمة مواردها بشكل خطير، وكانت تلك المعركة أكبر مواجهة في الحرب العالمية الثانية بسبب عدد القتلى والجرحى الذي قارب 1,000,000 قتيل، وتذكر بأنها إحدى أكثر المعارك وحشية وأهمية في التاريخ. أوجعت هزيمة ستالينغراد ألمانيا بشدة واستنزفتها عسكريا، إذ لم يتبقى على قيد الحياة من أصل 250,000 جندي سوى 91,000 عند الاستسلام، جرى نقلهم أسرى إلى الاتحاد السوفيتي. لم يتبقى منهم على قيد الحياة عند نهاية الحرب أكثر من 6,000 فقط. علاوة على ذلك، شكلت الهزيمة في ستالينغراد بداية نهاية لتقدم ألمانيا في الحرب العالمية الثانية، وقد عزز من ذلك أيضا أن نصر ستالينغراد جاء مؤكدا لنصر سبقه بأسابيع فقط في معركة العلمين بمصر على جبهة شمال أفريقيا، والذي قال بعده رئيس الوزراء البريطاني وينستون تشرشل عبارته الشهيرة: قبل العلمين كنا نصارع للبقاء، أما بعدها فأصبحنا ننتصر. إذا كانت معركة برلين حين سقوطها على يد الحلفاء قد دقت المسمار الأخير في نعش ألمانيا الهتلرية، فإن معركة ستالينغراد كانت من دق أول مسمار في ذلك النعش، كونها أنهكت الجسد العسكري الألماني وجعلته يتلوى ألما بانتظار رصاصة الرحمة.